صباح الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم الكيفيه تاع الكروكي. درناه بزاف في لي لايف تاعنا ايتو، مي جو بريفير هاد لا بتيت فيديو باش تقعد لكم اشاك فوا تحبوا لا غوسه تاع الكروكي تروحوا بوكليكي وتشوفوها في اليوتيوب. الوغ الكروكي ديالنا انا عندي هاد الكاس نعبر به، بصح انا اللي وزناتو. هاد الكاس هي ليكيفالون، باسكو عندي كاس سكر وزوج كيسان تاع الزيت، مي بصح لازم يكون نفس العبار تاع هاد الكاس، سينو تعبروا 235 غرام تاع السكر كريستاليزي مع 470 غرام تاع الزيت. صافي الزيت هي الدوبل تاع السكر. نبداو على بركه الله. عندنا 4 حبات ولا دجاج، بسم الله. اوكي، هذا يقعد لكم كروستيون يقرمش. نزيدو كاس سكر اللي هي 235 غرام. الا ما عندكمش نفس الكاس ما تخرج لكمش الكيفيه، الوغ نضربوا البيض ولا الدجاج مع السكر، نضربوهم مليح. نزيدو لا فاني ولا البشور تاع القرص ولا كيما تحبوا. نزيدو زوج كيسان تاع الزيت لويل دو تابل تورنسول، ونزيدو زوج باكيات خماره، ونزيدو الفارينه نطمو بين 800 غرام وكيلو، كل فارينه كيفاش تشرب. هي 470 غرام. نزيدو الكاس الدجاج، الوغ بعد ما تخلط الخليط تاعنا تاع البيض والسكر والزيت، دوك نزيدو الفارينه، نفوتو نزيدو لا لوفور شيميك زوج باكيات. هذا وعلاش فيه الزيت بزاف، يجي يقرمش يقعد كروستيون. هذيك الزيت هي اللي تعطيلو الكروستي تاعو. ندير نص باكي، نخلط شويه بالفويل. ودوكا نحبس باش نكمل بيديا. فوالا باش نكمل بيديا بسم الله. قلت لكم تقدروا ديروا له بشور تاع القارص، كيما تقدروا ديروا له لافاني، تقدروا ديروا له اللوز لداخل، الكاوكاو، الزبيب، نتوما واش تحبوا لداخل. انا نحبو يقعد هكذاك وحده، ما نزيد له حتى حاجه. ما يتعجنش، غير ينطم برك، هذا ما كان. كونوا وجدتوا السنيوات تاعكم اللي راح طيبوا فيهم. vous faites ça ما تعجنوش. شوفوا راني قريب الكيلو بالعاني جبت باكي جديده،
باش تشوفوا، باسكو كاين فارينه تشرب بزاف وكاين اللي لا. سامحوني ما عاودتش رجعت لا فيديو. الوغ شوفوا نديرو دي بودان تاعنا الحرابش تاعنا. فوالا نعاود نسقم الحربوش ديالي. لا ما كملتش الكيلو تاع الفارينه. نجي نسقمو هنايا. نزيد الحربوش الدوزيام، ما ديروهش خشين باش يجيكم صغيورين اسمهم الحبيبات على الكروكي. ابري كيما تحبوا نتوما واسيوهم. ونديروه يطيب على 220 دوغري يطيب. من نوري لكم الطريقه تاع نقطعوه ونعاودو نرجعوه يطيب في الفوق. ندفعوه في الفوق مره وزوج باش نشفولو كامل لوميديتي ديالو. الوغ بعد ما كملنا الفاصوناج تاع لي بودان تاعي، شوفوا جاوني 3 بودان بصح هادوما دوك يقطعوا بزاف. نجيب 2 جون دوف ندير لهم شويه فينيغ بالزاميك. وعلاش؟ باش يعطي لهم اون بيل دوغور، باش يحمروا مليح. هذا سي فاكولتاتيف، اللي يحب يدير غير جون دوف وحدو يواسي غير جون دوف وحدو. انا حنديرو الونسيان. ناخذ غامضه شويه كبير. فوالا نجي نجرح بالفرشيطه الكروكي ديالي الطريقه اللي نحبها. انا نعطيت لكم لا بلو سامبل، تعرفوني انا ولا ديكوراسيون صافي دونك essayez de faire travailler votre imagination et ديروا بسمو اللي يساعدكم، الموديل اللي يساعدكم. نجيو نديرو جون دوف من الفوق نطليوه مليح. انا هاد لو كروكي يقعد لي جوسكا 1 موا اي دمي. نديرو في الباي تاع الحديد لي بواطون ميتال، يقعد يبوش با، يقعد يقرمش ونزغي هدا ونطيبته. سي جوست تري بون استوس. دونك فوالا ما حبيتش نكمل لكم. ابخي نجيب ندردر فوق السكر. كنت تقدروا دردروا فوقو لي زامون دي فيلي ولا دي زاموند كونكاسي كيما تحبوا. فوالا ندير فوق السكر كوم جو في طريقه الانسيان وندفعو للفوق يطيب. بيان سور كي يطيب نعاودو نطلع. الوغ بعد ما طاب لو كروكي تاعنا كيما راكم تشوفوا، انا نبدا ديجا نقطع. نجوزو من تالي من تحت. فوالا ونبداو نقطعو فيه. انا الكروكي نحبو حمر، خلوه يبرد شويه ونقطعوه. انا الكروكي نحبو حمر. ابخي كل واحد يطيبو بطريقه اللي يشوفها تساعدو. فوالا ونجيب ندير في السنيره الاخرى. الوغ نوقفهم هكذا كيما راكم تشوفوا ونقلبهم sur les deux côtés باش نحمر الكروكي تاعي. هاد لا بروسيدور اللي راح نواسيوها تخلي لو كروكي تاعنا يشرب كامل الفوق، يشرب كامل لوميديتي تاع لو كروكي، سو كي في يجينا ان كروكي كروكون وما ينداش.
il va pas s'humidifier avec le temps. Donc voilà. كيما راكم تشوفوا. شوفوا موس عريضه تقطعوا به. وشتو شحال درناهم صغار لي بودا وكيفاش تنفخوا فيه لا لوفور. نزيد ندور هذه منا ودوك نزيد نحمرهم سور لو كوتي في الكوشه. نشعل من الفوق ونعس باش ما تاخذوش النار، ما تشرفطوش. هذا كيما راكم تشوفوا. هاي لك الحبيبه مازال برك نزيد نحمرها سور لو كوتي. بسم الله. الوغ كيما راكم تشوفوا راهم تحمروا. شوفوا لا ديفيرونس اونتر هادو مازالهم بيضا وهادو اللي راهم تحمروا. نقلبوهم درك على لو كوتي دوزيام باش تجينا هذيك الحبه تاع الكروكي محروجه. فوالا يمشي هذا ويجيكم هذاك لو كروكي كروكون. قلت لكم تحبوا تزيدوا له الكاوكاو، تحبوا تزيدوا له اللوز، الجوز لداخل، لي غيزان سيك، نتوما واش تحبوا. انا نحبوه هكذا ناتور. نعاود نزيد نرجعها للفوق سور لو دوزيام كوتي باش كان يشعلها غير من الفوق. يجيكم مرمل. فوالا هكذا راهو تحمر تحميره الدوزيام. دوك نزيد ندفع هدايا نزيد كاع يتحمر ونكونو كملنا الكروكي تاعنا. الوغ نعطيكم اون استوس كي يخرج الفوق هكذايا من الفوق حكموا حطوه فوق اون غري ميم لا غري تاع الفوق جبدوها وحطوها. شوفوا الحبه شحال راهي شاربه الله يبارك. نعم انا مداريه نديرو الصغير من هذا الشيء. مام خياتي يواسيوه الصغير من هذا الشيء يجي متحوف. كنقول لكم انا ناكلو بالياغورت. السمانه بونجور السمانه بونجور ليك الوغ. الوغ ما نديروش وليت ما نواسيش باسكو كي نشوفو جو لو ريزيست با. هاد المره واسيتو ولا جا العيد ان كاطو ساكي جوست فيكس لي كاطو وخلاص. فوالا هادو نحطوهم هنا. دونك كي تخلوه هكذايا ما يعرقش باش ديريكت تروحوا تخبوه ولا تخلوه في السنيوه هكذا ما يعرقش الكروكي تاعكم ما يعرقش. فوالا وينشف يكمل ينشف ومن بعد تخبوه في هاد لي بواط تاع الحديد. دونك نوريكم هكذايا هاد لي بواط تاع الحديد ويقعد انتاكت ما تدخلو نفس ما يدخلو حتى شي يقعد علامه. دونك فوالا نعطيكم السلامه ونتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله وعيد مبارك. سلامه.